تشخر بزاف، عندك التهاب اللوزتين، عندك التهاب الجيوب الانفيه، سيونيزيت، نيفك ديما يسيل، كراجمك ديما ضارينك. تعرفوني ما نبخلش بالمعلومه. بيبي ايكوت اقوى وصفه تخلصك من هذه المشاكل، الشخير والكراجم وسيونيزيت. كنتمنى تبارطاجيوها، ما تنساوش راه الدال على الخير كفاعله. زيت الذرو، حوسوا على زيت الدور بصح عندكم يكلخوكم. زيت الذرو لوريجينال الاصلي. تجيب سورانغ تشكا وتجبد، وفي الليل كل يوم تبزط في نيفك، بزط في نيفك. كي تجي ترقد فرغ في نيفك، اوتوماتيكمون كيهود لك مع حلقك، يخلصك مسيونيزيت. ولو كان حتى يكون عندك اللحم في نيفك، اللحمات هادوك ما يخلوكش تنفس مليح، رايحين يذوبوا. والكراجم دير لهم بقاو على خير. شرب البارد، شرب لاكلاص، ترحم لي على الشوابين، هذا ما كان صاي. السلام عليكم.